اقدر اعرف ليه سويت كذا؟ ليه كذبت علينا وقلت صوفي هي اللي علمتك؟ ليه ورطتي هالادميه واتهمتيها وانت عارفه انها بريئه؟ ردي علي، قاعد اسالك، ليه تكذبين علي؟ لا حد يسالني ليش سويت كذا. اللي انتم سويتوه اكثر من كذب كثير. لا حد يسالني ليش كذبتي. علشان كلكم كذبتوا علي. مالك حق انك تسالني على كذبه وانت طول عمرك معيشني بكذب. تزوجت علي بالكذب. زوجت بنتي وسفرتها من غير ما ادري ولا اعرف عنها شيء. بعت رزقنا لاخوك ولا علمتني. كنت تدري بسالفه زواجه ولدي من بنت الشغاله وكذبت علي ولا علمتني. انت وشو انت؟ كل يوم تصحى الصباح لابس لي ماسك الكذب على وجهك. تصحيني على كذبه وتنومني على كذبه. انت وشو؟ كلك على بعضك كذبه. وجودك بحياتي كذب. ايه كذبت عليك. ما قلت لك الحقيقه. الحقيقه اني اكره صوفي. ايه اكره صوفي واكرهك انت بعد. اكرهكم اثنينكم. تكفيك هذه الحقائق يا راشد ولا تبغى بعد اعطيك؟ كل اللي قلتيه ما يشفع لك على اللي سويتيه. وانت بعد ما في اي شيء بالدنيا يشفع لك يا راشد. ومعليش اذا المره هذه كذبتي انكشفت انا اوعدك. ايه اوعدك المره الجايه راح اظل اكذب عليك واكذب لين تعرف انه خلاص خلصنا يا راشد. خلصنا. العافية عليكم. أنا لازم أروح معهد البليل لفترة ما رحت وكذا وأبي أجدد طاقتي شوي. استني شوي، عندي موضوع أبي أقولها لكم كلكم أبقاته موجودة. إذا على مريم بمر أخذها معي وأوديها دروس الباليه. فارس سافر. شلون عرفت؟ مو مهم وشلون عرف، سافر ولا انقلع قلعة وادرين. أردت إن هذه المعلومة هامش وما تهمكم بس قلت أحطكم بالصورة. وش المعلومات الله يحييك اللي تحس انها تعنينا؟ مثل ما انتم عارفين انا وخالتكم شرينا شركه نقل اللي يديرها ماجد الخطوان، هذه قديمه اللي ما لنا دخل فيها.